عارفه باللي قليل اللي غادي يسمع لهذا المقطع، حيت ولينا عايشين في واحد الوقت غير ديال فضايح. المهم حاليا الاغلبية ديال الناس ما كيقراوش القران وهاملينه بزاف. بنادم تتسولو على شي اغنية يعرضها عليك كاملة، وفاش تقول له يعطيك شي ايه قرانية كيبقى غير كيتفتف. بنادم ما كيصليش، ما كيقرا القران. حاولوا تفيقوا من الوهم اللي نتوما فيه. هاد الزمان والله صعيب بزاف وخايب بالنسبة للدراري. قليل اللي تيطلع بعقله كيصلي وشاد الطريق، وبالنسبة للبنات قليل اللي تلقاها متحجبه وشاده الطريق حتى هي. الاغلبية كيخرجوا الزنقة معريات. اتقوا الله، واحد نهار غادي تفيق وغادي تشوف الساعة وتلقاها 10 كمثال، ولكن باقي الليل والشمس ما كايناش، وغادي تمشي تقصد القرآن وغادي تلقاه خاوي. تيقوا بيا، ديك الساعة غادي يكون فات الفوت، غادي تبقى غير بوحدك كترعد. راه كاملين غادي يوقع لينا هكا، غادي تمشي تصلي ولكن شنو الفائدة؟ حيت داك الساعة باب التوبة تسدات وغادي تندم بزاف، ولكن ما غادي تنفعك ندامه ما والو. خلاصة القول، ما غاديش نقول لكم رجعوا طريق الله، حيت انت وانتي عارفين هاد الشيء. اللهم حسن الخاتمة.